يا حروف الشعر في الزيلة تحية، واعلن الفرحة على كل البرية. في تخرج الكفو محمد فهد، ما لنا غير السعادة من هوية. ألف مبروك التخرج عن جداره، والنعم به نسل راعين الحمية. يا حروف الشعر في الزلة تحية، واعلن الفرحة على كل البرية. في تخرج الكفو محمد فهد، ما لنا غير السعادة من هوية. ألف مبروك التخرج عن جداره، والنعم به نسل راعين الحمية، والنعم به نسل راعين الحمية. محمد اللي يفتخر به كل أهله، كل مجد ماخذ له بأولوية. حي علم جالنا مع هالبشاير، جاي يبشرنا بخيال جلوية. الشهادة جابها محمد فهد، رفرفي اعلامنا حوله علية، رفرفي اعلامنا حوله علية. الشهادة جابها لله دره، كنها اللي جايب لربعه هدية. للثانوية بعد جد وجداره، هذه النسخة للاستماع فقط. جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. يا طير شلوى، ما استعرت ختومها ولا هي عطية، ما استعرت ختومها ولا هي عطية. جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. يا عسى يفداك كسب الردية، من الثانوية اللي توجت لك، تشهد انجازاتك وما هي خفية. جعلها مبروك يا عرب المناسب، يا حفيد اهل الوفا والمرحمية، يا حفيد اهل الوفا والمرحمية. يا غرابة وانت من رسال طيرة، لابتك عز وشموخ ومقدرية. اسمكم في كل ميدان يتصدر، بالفخر تاريخكم بالمقدمية. يا غرابة وانت من رسال طيرة، لابتك عز وشموخ ومقدرية، لابتك عز وشموخ ومقدرية. يا حروف الشعر في الزلة تحية، واعلن الفرحة على كل البرية. في تخرج الكفو محمد فهد، ما لنا غير السعادة من هوية. ألف مبروك التخرج عن جداره، والنعم به نسل راعين الحمية، والنعم به نسل راعين الحمية. محمد اللي يفتخر به كل أهله، كل مجد ماخذ له بأولوية. حي علم جالنا مع هالبشاير، جاي يبشرنا بخيال جلوية. الشهادة جابها محمد فهد، رفرفي اعلامنا حوله علية، رفرفي اعلامنا حوله علية. الشهادة جابها لله دره، كنها اللي جايب لربعه هدية. للثانوية بعد جد وجداره، قلت يا محمد واسمك في الثريا. جبتها عقب التعب يا طير شلوى، ما استعرت ختومها ولا هي عطية، ما استعرت ختومها ولا هي عطية. يا محمد جبتها بعزم وجداره، يا عسى يفداك كسب الردية. من الثانوية اللي توجت لك، تشهد انجازاتك وما هي خفية. جعلها مبروك يا عرب المناسب، يا حفيد اهل الوفا والمرحمية، يا حفيد اهل الوفا والمرحمية. يا غرابة وانت من رسال طيرة، لابتك عز وشموخ ومقدرية. اسمكم في كل ميدان يتصدر، بالفخر تاريخكم بالمقدمية. يا غرابة وانت من رسال طيرة، لابتك عز وشموخ ومقدرية، لابتك عز وشموخ ومقدرية.